Salut mes chéris, salut خياتي, j'espère تكونوا كامل مليح. ما فيديو تاع اليوم consiste sur les produits اللي نستعملهم للعناية كما يقولوا بلابو تاعي, le visage et le corps en général. donc راني حطيت لكم هنايا les produits اللي نستعملهم لكامل mon visage et mon corps. voilà, نبدا لكم بهادو. هادية هاد لا غام كاليدر, هادي سي اون كريم اكيليبر دو جور. هادي نديرها في لا جورني قبل الصباح, غير نغسل وجهي ونشفو نديرها ديريكتومون, سواء كنت خدامه نخرج ولا كنت قاعده في الدار. وهادية نورمالمون دير ميم با 60000, هادي دير 60000 ميم با. وهادية كاليدر توجور كريم دو نوي, هادية فيها لويل دارغون, دونك هادي نديرها كوم سوان دو نوي. دونك هادي و لو ميم بري. الوغ وهنايا هاد لو ميسيلر بزاف هايله, هادي نستعملها كي ندير لي غوماجيتو. دونك ندير من هاد لو ميسيلر لوجهي و جوستومون نستنى شويه ونعاود نحي هذاك لو بلوس بان كوتون ديسك. هذا نورمالمون يدير اوسي واحد 60-50. وما الورد هدايا اللي نعرفوه كامل, هدايا اوسي كي تكملوا كامل. انا كي نجي زعما العشيه من الخدمه ولا كي جو مو ديماكي نحط نفابوريزي في وجهي ودي فوا في لو كور كامل. هذا كامل نعرفوه يدير ميم با 20000. فوالا, هذا معروف. انا جيمري بيان يكون عندي لوريجينال, كان عندي اون فوا وخلاص لي وما عاودوش جابولي. دونك ولا غير لوريجينال الي في بور و الي بارفي. وعندي هادية هاد لا كريم بو بارفيت, كريم فيزاج إدغاميلد. هادية فيها بون باش نقرا لكم, hydrate toute la journée, constitue, renforce et tonifie, nourrit et illumine. donc هادي 80000. هادية une crème hydratante pour le visage. هادية شريتها غير اليوم, دونك غدوه ان شاء الله نستعملها كوم برايمر, كوم هيدراتاسيون الوجه قبل ما تماكيو. وهادية افيسون ولا جو سي با. هادية اباز دو كاروت, هادي تاني هايله لابو. هادية تبيض, تقدري ديريها من في لي زون اللي عندك فونسي في لو كور, المناطق الداكنه نعرفو كامل وين. دونك تقدري تستعمليها الفيزاج كوم تقدري تستعمليها لو كور. هادي جو نسي با شريتها لاختي والله ما على بالي لو بري تاعها, مي عندي بالك واحد 20 جور ولا وانا نستعملها الي افيكاس. ندوزو لهادوما لي دو. هادوما ديجا كنت هضرت لكم عليهم. هذا ستان سافون ليكيد بور لو فيزاج تاع ابو سعد, هايل. هذا فيه اباز دو فلور روز بلوتو, هايل تاني الفيزاج. ودي فوا نستعمل جوغ كل خطره باش نستعمل نغسل وجهي بهذا دي فوا ابو سعد, ودي فوا بهذا سواليس لي دو. هذا فيه لا لويفيرا نورمالمون. هادو لي دون لي دو بلوتو ملاح وخرجوا عليا وساعدوني بيان. ومن بعد ندوزو هنايا لي غوماج. عندي انا هدايا هاد لو غوماج جوليس, ستان ماسك بالويل بالبارفان دارغون et normalement voilà بلارجيل verte aussi. donc هذا pour le visage. هذا تاني هايل لارجيل معروفه سواء pour le corps ولا هذا تقدروا ديروا كامل le corps. معروفه لارجيل elle est bien pour la peau تاع كامل le corps سواء visage ou bien corps. donc هدايا تاني نستعملوه. هدايا هاد الزين العرايس تاع سافون نوار بلدي. فوالا, هذا تاني يقدر يستعمله لو كور كامل, الي افيكاس هايل. راني ندير فيه. هدايا شراهو لي راجلي جو نسي با شحال. وهدية اوسي معروفه تاع غارني سكين اكتيف. هدايا بزاف هايل, انوفاسيون فيزاج بوم فيجيتال نوريسون كونفور 3 زونا جور نوي ماسك. هذا تقدروا ديروه تاني في, تقدروا ديروه كوميم ماسك, تبداو به هو الاول قبل ما ديروا لي زوطخ ماسك. هذا هايل. هذا جو بونس شريت واحد 2000 دينار باسكو غارني
نورمالمون شريته واحد 2000 دينار ولا 1800 كلكو شوز كوم سا. ندوزو لهاد لي صابونات. هذا عندي تاع جوز الهند، هذا نستعملو بالبزاف، انا جادور جوز الهند بور ما بو مون فيزاج. دونك هدايا هايل، هذا il في واقع 30 ولا 40 ميل، هذا بزاف بزاف هايل بجوز الهند. وانا قلت لكم جادور باسكو جوز الهند لابو تاعي. هاي ليك الصابونه ديالو كيفاش تجي، انا نستعملو هدايا بزاف يخرج عليا. وعندي تاني هدايا بدويه، هذا بلا لوي فيغا، هذا تاني هاي اللي نستعملو، خلاص لي زدت شريت. هذا واقع يدير 35 ميل. وكاين هدايا اللي غالي بحبه البركه، وفيها عفسه تاع الحليب تاع الناقه جبونس، وفيه الكونسونطراسيون لا كومبوزيسيون اونتر حليب الناقه وزيت حبه البركه. هذا يدير نورمالمون 45 ميل، جاي نواغ لداخل. انا ديجا بديت نغسل به، فوالا كيفاش جاي. هذا هايل، انا دي فوا ندير به تاني لو كور تاعي، الي افيكاس ينقي. وندوزو اوسي هادو لي ماسك. عندي هذا تاع ايف روشي، الي تري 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 بيان، سي ان هيدرا فيجيتال ماسك هيدراتاسيون انتونس سيف فيجيتال هيدروكابتريس، فوالا سي كوم سا مكتوب. هذا ديريه جوست، هو ستان ليكيد ولا اون كريم ترانسبارون، دونك يديريه في الفيزاج ما يبانش، وديري ابري ما تكملي كامل لي سوان دو فيزاج تاعك، لي ماسك اي لي كوماج، ديريه تقعدي ميم با بي 5 مينوت وتنحي لو بلوس هذاك. هذا يشبه لهذا الكارني، وتنحي هذا لو بلوس بان كوتون ديسك. هذا يدير 2000 دينار، شوفوا شحال صغير، مي يدير 2000 دينار. راني قريب نكملو، جيسبر كي خلاص لي نلقى واحد اخر. وكاين هذا ايفولوديرم، اون مارك كونو، اون مارك فرونسيز، فوالا. ايفولوديرم هذا ماسك بوريفيون بلارجيل، هذا نورمالمون يدير 80 ميل ولا 60 ميل جوبونس. كل واحد كيش يبيعو، سي بور سا انا ما نقدرش نحكم لو بري، كل ماغازان وشحال يبيعو. ودي فوا كي تقول بلي شريتو منا 80 تقول لك وحده نو الي شير و جو سي با. دونك كل ماغازان كاين اللي يزيدو كاين اللي ينقصو اشاك فوا فاش يطيح زهرك. عندي انا هدايا تاع نيفيا، سي ان ديماكيون سو لا دوش. هذا كي نكون جيت ديريكتومون من برا وندخل ديريكتومون لا دوش، يكون عندي هذا في لا دوش، جو مو ديماكي داخل لا دوش. هذا بزاف يساعدني بور لي بو سونسيبل و illumine efficacement le maquillage et le mascara surtout sous la douche. ما فيه حتى بارفان كيما راهو مكتوب. هذا نورمالمون شريتو 120 تاع نيفيا. عندي هاد لو ماسك تاع دكتور راشيل بلاك فيس واش، هذا معروف كامل، فيه واحد لودور بزاف شابه، ماشي كيما الماسك لو نوار لوتر. هايل، فيه بزاف لودور هايله. دونك هدايا نورمالمون شريتو 70,000 تاع دكتور راشيل. نورمالمون لي برودوي تاع دكتور راشيل ماشي بزاف غاليين. فوالا هدايا، هذا نديرو تاني اون فوا في لا سيمين في الويكاند كي نقعد ندير هدايا. الوغ ندوزو دوكا سوان دو كور. عندي هنايا مون صابون، هذه شريتها غير كيما مازالها شويه جديده. هذا ستان فلور باتش، فيه لا فلور دو باتشولي. c'est une crème hydratante au lit depuis 1925. هاد لا مارك مون صابون معروفه. دونك هذاك نكمل لا دوش تاعي ابري ما نشف لو كور تاعي، ندير منه لودور تاعو بزاف شابه. c'est un produit français comme c'est écrit. وعندي لوطر تاع énergie fruit de temps en temps، دي فوا ندير هذا مون صابون، دي فوا ندير énergie fruit. عندي هدايا لا لوي فيغا تاع ابو سعد هايل. هذا نورمالمون يدير 1000 ولا 90,000، 100 ولا 90,000، كبيره الباطه ولا البوتاي تاعو بزاف كبيره. هايل، انا نديرو كامل لو كور تاعي سورتو ابري ايبيلاسيون، يرطب لك. ولا لوي فيغا معروفه كو ترطب، ال نوري لا بو، دونك الي افيكاس. انا هذا كل ما يخلص لي واحد نشري واحد، كل ما يخلص لي واحد، دونك ما نستغناش عليه. وعندي هدايا زيت الفازلين، سي ان فازلين اويل، هذا بزاف مليح كيما راهو مكتوب، عنايه حمايه وترطيب. هدايا او قريب ديجا يخلص لي. هذا هايل و il n'est pas cher تاني، مي ما على باليش شحال لو برينسيتو.
وعندي بيان سور اللي ما ننساهش ولا يعلى عليه زيت جونسون، لويل دو جونسون بزاف هايل. هذا اوسي نستعملو بوغ ماساج، ولا دي فوا نحب ندراتي لابو تاعي و جو فو شونجي ندير لويل تاع جونسون. لويل تاع جونسون ولا ما على بالي لو بري تاعها. وعندي هذا بوغ لو كور تاعي اوسي، هاد لو بارفان دو كور باترفلاي غاردن، هذه هايله تاني. لا بروف ما قعد لها والو، خلصت لي كامل تالمون ندير منها واحد لودور فريمون اكسترا اكسترا. هذا يدير نورمالمون 1000. كان عندي تاع فيكتوريا سيكريت وخلصت لي. الوغ كي عاودت وليت باش نشريها كانت في لا بيريود تاع لا بينوري، وهذيك تاع اللي حبسوا ما يجيبوا لي برودوي تاع كوسميتيك. دونك انا شريت هديه بوغ ديباناج. دونك بصح كانت لودور هايله وعطات لي ان ريزولطا اللي حبيته. دونك هادو هما les produits et les savons que j'utilise. Je vous offre cette fleur. Donc هادو هما les masques. Et aussi انايا pour le stick ما نستعمل حتى ستيك باسكو انا عندي une peau gravement sensible. donc ما كاش كيما فرانك اوليفي لو ستيك تاع فرانك اوليفي pour moi. donc كل وحده واش يخرج عليها، مي انا خرج عليا بزاف. دونك عندي هديه pour باش ندير كيما ابري ما نكمل ما دوش. دونك ندير فرانك اوليفي بزاف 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 هايله، و surtout pour les peaux sensibles. دونك كانوا هادو هما مي برودوي تاع العنايه. جيسبر يكونوا عجبوكم، جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. الى عجبتكم بيان سور كوم دابيتود خلوا لي لايك وجيم وكومونتير شباب. واللي مازال ما ابوناتش في ماشين بليز ادخلي بتاتخ تلقاي دي زوبجي، تلقاي دي سوجي يعجبوك. دونك مرحبا بكم في ماشين. و فوالا نوصلوا لا فان تاع سات فيديو. نبقيكم على خير بهاد لي فلور وهاد الشميعه. الله الله، ونقول لكم تهلاو في رويحتكم ونتلاقاو دون اون نوفيل فيديو. باي باي.